هلا، شلونكم؟ أنا حاليا طلعت من ال camp ودا أصور الحديقة، لأنه هواي ناس قالوا لي بس الحمامات والغسالات مصورت لنا، مع إنه أنا ما صورت حمامات، صورت بس الغسالات. حاليا هاي احنا الوقت هسه عندنا عصر يعني، وفرق تقريبا ساعتين. هاي حديقة وبيوت، هي هاي منطقة سياحية ومو أي أحد يجي عليها، يعني احنا محظوظين جدا هاي المنطقة لأنه منطقة سياحية ومعروفة. وشوفوا يعني انه انا هسه يحق لي طلعت عادي، يعني ما حكوا وياي كلمة، واشوفكم فد شي. طلعي لي السوار، اشوفكم فد شي. كل شي، كل شخص هنا بال camp يحطوا له هذا السوار، انه هذا السوار انه رقم بس يثبت انه انت موجود بال camp. تقدر تطلع لليل تبقى، بس من ترجع لازم تشوفهم هذا. لازم يجون. لا، ولازم يعني من ترجع عندك هذا بايدك، وعندنا همين card ثاني نلبسه برقبتنا، بس من نطلع ما نلبسه، لانه عمود لا يحسسونا انه احنا لاجئين هنا، يحسسونا ان احنا مقيمين نطلع براحتنا، عمود لا العالم يشوفونا احنا هذا ال card مال لاجئ. هاي المنطقة شوفوها، بعد لي قدامكم ماركتات وحدايق همينة ومحلات موبايلات، كل شيء اكو، يعني هي مدينة معروفة. Okay. Hello. Hello. والعالم هم يسلم علينا عادي. ها هي انا حبيت اشوفكم هذه، ان شاء الله بس اوصل لل market راح انزل لكم فيديو همينه وشوفوا.